سيدي مومن هذا الحي الصفيحي اللي كانوا كيسكنوه الفرنسيين، والحدود سنة 2012 كان أراضي خالية عامرة غير بالأحياء الصفيحية وبعض طرقات من السبعينات أو يمكن قبل. سنة 2003 غادي تعرف من بعد ما خرجوا من أحد أحياء ومجموعة من الشبان فجروا أنفسهم فيما أصبح يعرف بأحداث 16 مايو، وهي نفس السنة اللي ترشح فيها موظف الجماعة الحضرية محمد بريجة وحصل على رئاسة جماعة سيدي مومن عن حزب الأصالة والمعاصرة. خلال هذه المدة ديال الرئاسة ديالو للجماعة واللي امتدات من 2003 حتى ل 2015 أي 12 سنة قام بتفويت كل الأراضي ديال سيدي مومن للخواص، وما كاين غير رخص البناء بلا إعادة تهيئة ولا غيره. العمارات وسط البرارك والطرقات ظلت كما هي، حتى ولا من المستحيل المرور وسطها بكثرة الضيق وكثرة السكان. ولما جاي يبني سوق بناه فوق الطريق وبجانب باب ديال المدرسة، وفيه محلات اللي تباعت وهو كيتبنى عشرات المرات، وفيه مشاكل الحدود الآن. الحي ما فيه لا حي صناعي ولا مرافق ترفيهية ولا مناطق خضراء، لأنه السي برجة كان كيعطي رخص بناء الإقامات بلا ما يفرض على المقاولين دفتر تحملات يكونوا فيه مجبورين على توفير مساحات خضراء ومرافق عمومية في الإقامات اللي يبنيو. يعني ولاد الحي ما عندهم لا فين يلعبوا ولا يفرغوا طاقتهم من غير المزابل وبجوار الحيوانات. فشل أحمد بريجة امتد إلى مجلس جماعة دار البيضاء، تقلد مهمة نائب الرئيس لولايتين، وكان كيتعتبر هو الآمر ناهي، واشتهر آنذاك بتوقيع رخص بالجملة وحطم أرقام قياسية دون مراعاة للمصلحة العامة. والدليل على ذلك هو كثرة احتلال الملك العمومي، كانت كتخرج من تحت يديه آلاف الرخص يوميا حتى أصبحت كازا كلها فوضى. حاليا بريجة هو برلماني عن الأصالة والمعاصرة وعضو في البرلمان، ويسعى بكل الطرق للحصول على كرسي رئاسة مجلس عمالة دار البيضاء، خلفا لسعيد ناصري المتابع قضائيا بعدة تهم ثقيلة أبرزها الاتجار الدولي في المخدرات. بريجة كيقوم بمساعدة قيادات جهوية لحزب الأصالة والمعاصرة بالبحث عن فتوى تسمح له بالحصول على الرئاسة، مع العلم أنه من الناحية القانونية لا يجوز له ذلك، لأنه ببساطة كيحتل الرتبة السادسة في اللائحة اللي يمكن لأعضائها يترأسوا جماعة دار البيضاء بعد الناصري. وقانونيا صاحب المرتبة الثانية في هذه اللائحة هو اللي من حقه يعوض الرئيس المعتقل. استغل بريجة مروره في إحدى القنوات الإلكترونية لتصريح برغبته في رئاسة مجلس عمالة دار البيضاء، وهو المنصب الذي سيسمح له بتدبير ميزانية ضخمة كتقدر بالملايير ديال الدراهم. وكما قلنا من الناحية القانونية لا يجوز له تولي المنصب خلفا للناصري، وفي حالة ما تم الأمر يجب قراءة الفاتحة على القوانين والأخلاق السياسية. وأخيرا نتساءل، هل سيسمح لهذا النوع من المسؤولين مرة أخرى بالاستهتار بالشأن المحلي بمدينة كدار البيضاء كتستعد لاحتضان كأس العالم؟